بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. وأصلي وأسلم على خير من هدى الناس رحمة العالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحباب الكرام، أحييكم تحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. بهذه الآية المباركة دوما نفتتح برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة. أدعوكم بكل احترام وتقدير لمتابعة الحلقة رقم 3 بعد 100 بحوله تعالى في هذا البرنامج، وستكون مواصلة في سياحتنا في ديوان مهرجان الأفراح للشاعر الإريتري الأستاذ محمد الحاج موسى. له التحية ولكم كل الاحترام والتقدير. مستمعينا الكرام، في الحلقة السابقة توقفنا عند بيت من في قصيدة هو التحدي. وقفنا في البيت الذي يقول: وأدري أن مقاديرا فطمت لها ما يرتضي خوضها من دوني البشر. وكنت قد ألمحت إلى تلك القصيدة التي كتبها أستاذنا فراج الطيب السراج رحمة الله عليه قبل في الثمانينات حقيقة، وهو يشارك في واحدة من مناسبات المربد بالعراق الشقيق. وعلى ذات النحو، على ذات البحر، وعلى ذات المنحى كتب فراج يقول في قصيدته: رؤيا عربية على ضفاف الرافدين، حتى ما نسري وهذا الليل معتكر، ولا دليل ولا شمس ولا قمر، حتى ما لا شمس ولا قمر تنير ولا شيء من ذلك. رأيت في ليلة مقرورة حلما جم الخيالات فيها الفكر منبهر، أراجعات لنا مجتاحت السير، هذه البهارج والأنسام والقدر. قصيدة عصماء قرابة 200 بيت، وقد شنف بها أسماع الحضور في العراق الشقيق أستاذ فراج الطيب السراج رحمة الله عليه. فأستاذنا محمد الحاج موسى يقول في قصيدته هو التحدي، بعد أن قال: وأدري أن مقاديرا فطمت لها ما يرتضي خوضها من دوني البشر، وأدري أني نذرت حتى أفاجئها، دعها تكن صقرا أو إنها الصقر، وأدري أن تواريخا قصصت بها لا ترتقي شأنها في غيرنا الصور. أيامنا كلها مجد ومفخرة، من انتقى قصصا منها وما أذر، ما أنتقي منها قصصا ولا أذر، سفر المبادئ لم يزل بخاتمه من أين أبدأ، قد فاضت بي الذكر. فاليوم عرس رجال المجد أجمعهم باسم الشهيد، وتتلى هذه السور. يوم اشرأب عجيب طول قامته، حتى التقى الموت والميلاد والبشر. يوم اشرأب عجيب طول قامته، يوم التقى الموت والميلاد والبشر، والحزن والعرس والأوجاع واحدة، لقي المشاعر خلطا وهي تعتصر، ونودي الجمع والأبصار شاخصة: يا أيها الناس إن الأرض تحتضر. قفي مكانك قفي مكانك بعد جاءها دبل، وجاءها حسن للعز ينتصر. قفي مكانك إن الأرض ما صرخت إلا وقفنا مكان استفحل الخطر. قفي مكانك إن الأرض ما غضبت إلا صفعنا الزمان فهو يقتدر. قفي مكانك إن الأرض ما عطشت إلا جعلنا لها الشريان ينفجر. إنا أتيناك زلزالا وخاطفة، ونحن إذ فاضت بنا الغير. قفي مكانك فالأوتاد ثابتة في الكبرياء، وخذ ما شئت يا قدر. الواهبين وعشق الأرض ديدنهم، جادوا بما فاقهم غيم ولا مطر. عاشوا رجالا ويخشى الليل طلعتهم، يدري النهار وتدري الشمس والقمر. واستشهدوا فانتخت بلادنا كلها، جبالنا الشم والصحراء والشجر. صدق المبادئ أن يكون قادتها، سور العقيدة إن ضاقت بها الأطر.
سماؤنا استقبلت طلاب جيرتها، والأرض تدري بأي الناس تأتزر. نغالب الدمع والأحزان غارغة، والقلب منفطر والدمع محتكر. هو التحدي إذن والنصر ثالثنا، فأينا أيها الأقدار ينتصر؟ خذ من تشاء ستعد الرد في ألم، وتدفع الدين إن قلوا وإن كثروا. إريتريا هذه أرض مقدسة، ما العمر من أجلها، ما السمع ما البصر. إريتريا هذه أرض مقدسة، ما العمر من أجلها، ما السمع ما البصر. ونحن طلابها ما زالت طالبة، نحن الصداق لها والآي والمهر. وكلما فارس أدى رسالته، وردنا في عرسه إذ يعزف الوتر. جددنا في قسم الأوطان بيعته، والله يشهد والفرقان والسور. عهد الرجال يمينا لسنا نطفئها، حتى تقول دروب الملتقى انتصر. 1983. لله در أستاذنا وشاعرنا شيخ وأمير شعراء إريتريا الأستاذ محمد الحاج موسى. محمد الحاج موسى عزيز المشاهد وعزيزة المشاهدة، كما قلت أن فتحت صفحته سواء كان في اللغة العربية أو لغة التجريت وغيرها، كما قلت هو يبهرك ويشد انتباهك. والحاج موسى وهو بعدئذ كذلك صحفي بارع وكاتب مجيد. نعم، هو لم ينشر مقالات ولم ينشر أيامه وذكرياته، ولكنني أعتقد أنه يعني جدير وقمين بأن يدون أيامه. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يهيئ له من أمر ذلك التدوين رشدا، حتى يخرج إلينا وعلى الناس بذلك الثوب والمعرفة التي ينبغي أن يعرفه بها الخلق الإريتري. أستاذ الحاج موسى حقيقة أنا أقول هو من المظالم، من الذين ظلموا إعلاميا وظلموا أدبيا كذلك. لا يتحدث عنه كثيرا في وسائل الإعلام الإريترية، ولأنه لا يظهر ولا يتحدث عن شعره وعن نفسه وعن تجربته. والله حرام حرام أن تحتضن تلك البلاد مثل هذه القامة الشامخة وهي لا تتحدث، يعني وهي لا تبوح. والحاج موسى يعني يمكن أن تجلس معه بالساعات الطوال، بل الأيام والليالي، ولا تمل حديثه أبدا، بل بالعكس تتمنى أن يسترسل ويواصل في حديثه. من مهرجان الأفراح اليوم إن شاء الله أنا سأقلل من حديثي عن الذكريات والأيام بيننا، سأقرأ قدر المستطاع، يعني سنسوح في هذا المهرجان، وحقيقة مهرجان الأفراح. واختار لديوانه العنوان المناسب، عذاب عذاب. هذه أيضا قصيدة بوزن التفعيلة: مر عام والجوع باق للعوام، مر عام بقيت لنا الأمراض والموت الزؤام، ولنا التمزق من زمان، لنا التشتت والخصام، ولنا الحروب طويلة ولها الدوام، والناس كل الناس عطشى للئام، مر عام والجوع باق ليس يقتله الكلام، بقي التشرد والظلام، مر عام والجوع كافر والجوع أعمى، ليس يقرأ عن شعارات في الدفاتر، لكنه يقطع الأمعاء، يقطعني الصوت المفاخر، ما علينا ما علينا، ما لنا والجوع ما علينا، ما دمنا سواحا نسافر، ما علينا، ما دمنا نحيا كيفما نراقص أو نغني للضفائر، ما علينا، من لوم حساس وشاعر عاش الدلال حياتنا،
والمجد اسم للعيون وللضفائر، ونلوك في المنفى العتاب. هذا خاب وتلك اكتشحت وساما من خراب، وذاك ينعب في مآتمه الغراب، وتلك سلمت هي وجهت للجماهير الحراب، وذاك هندس بؤسنا يوما وغاب، ويضيع من فمنا الحساب. ونفتش الدفء نخادع نفسنا، ونتوه في حضن السراب، ونشتم بعضنا غيبا، وإن التقينا فاحتراب. ونشتم بعضنا غيبا وإن التقينا فاحتراب، ونلوك في المنفى العتاب، وتلوكنا في المنفى أضراس العذاب. يا ويح أرضي، ويح أرضي من نداءات الجميلة، ويح أرضي من قيادات دليلة، ويح أرضي من جواسيس القبيلة، ويح أرضي من كوادرها الهزيلة، ويح أرضي من مآسيها الطويلة، ويح أرضي ويح التراب، ويح أرضي يا شباب من خراب في خراب في خراب. يناير 1984. ألم أقل لكم إن الشعراء يستشرفون ويقرؤون ما ستؤول إليه القصيدة، وكأن هذه القصيدة وكأنها كتبت اليوم يعني، وما أشبه الليلة بالبارحة. وعندما يعيد التاريخ نفسه تلك مأساة كبرى. سنستمع الآن كذلك لأن الناس لا يعرفون الحاج موسى، وهو يتبدى في شعر التفعيلة بلون جميل، دائما يسمعونه بالشعر الموزون المقفى، وهو سيده وشيخه وأميره. يوم الغضب، الكبر على المتكبر صدقة، هكذا يقول في قصيدته. ويستعجب مهيب نشيدك في يوم الغضب، مهيب نشيدك يوم الغضب. مشينا إلى الحرب، يبقى العراق كمثل العراق، ولست أشبه إن العراق أحب. مشينا وهذا العراق العراق، اليوم دخلنا العراق إن شاء الله. وهذا النخيل عزيز الرطب، مهيب نشيدك يوم الغضب. وهزك سيف الرجال، وهيبة كل التواريخ، نخوة روح الرسالات، روعة إشراق وجهك، عيناك حين التوقد عند النزال. صعودك فوق النجوم، قرارك وحدك أنك فعل، وغيرك قيل وقال. وثرثرة في الملاهي تفتش معنى السؤال، فغيرك محض احتمال. مهيب نشيدك يوم الغضب، أكون على الحد سدا، كونوا عرب. أمثلة بحر الرسالة جزرا ومدا، كونوا عرب. سأكفيكم الشر، كونوا عرب. وأكفيكم الخوف والجوع والحر والقر، كونوا عرب. وصوتك ملء الفؤاد، ونخوتك اليعربية يوم استوت فوق عرشها نور. وصوتك ملء البلاد، ونبرتك اليعربية قول استوت فوق جوديها وفار التنور. توقد قلب اشتعالا، ولم يبلغ الحلق بعد اللهب. فصرت الصدى صحت، كونوا عرب. حسبت لفرط صفائي سيأتون من كل فج عميق، رجالا يهزون سيفا، ومن صمته غمده يستفيق، فنومه طال. تخيلت فرط صفائي، تخيلت كيف يدافع في خندق العز، كتف الشقيق نضالا. ويمتد شريانا في محيط الغروب، لبحر التجارب باب الدموع، ليدفق فوق خليج الحريق.
ويمتد بحر النفوط وبحر البنوك وبحر النفوس وبحر الدماء العزيزة تمدى. نكون عرب، نكون على الحد سيفا، نكون عرب، نجيء العراق، نرد الغزاة ونبني مجدا. نكون عرب لفرط صفائي، حسبت سيأتون من كل فج عميق، ويوم وثان وعام وثاني وضيعت عدا. ولكن تعرج طال هذا الطريق، ولكن تعرج طال هذا الطريق، فبعض تغنى وبعض تمنى وبعض يسيس لي كيف أنى. وكل الموانع كل البحار وكل غريق أين العرب. مهيب نشيدك يوم الغضب، مهيب نشيدك يوم الغضب. وكنت هناك بعيدا، وكنت تعودت كيف أكون وحيدا، وأبقى أقاتل وأدفع مهر العيون الجميلة. أبقى أقاتل وأطمع لحمي وأطعم لحمي نار القنابل. أسقي دمائي لتروي البنادق، ترضى الجميلة أسمو شهيدا. تعودت صدري يجابه نار العدو، وظهري حراب الشقيق. قل لي أين العرب؟ وكادت تسلمني للضياع الظنون، وكادت تعلم قلبي السنون معاني التعب. مهيب نشيدك يوم الغضب، كأنك يوم انتخيت انتفاضا. تألق فوق سماها ثراها خليج العرب. تقلب كيف تجيء رحاها، كأنك أنت القدر. بمليون جاءوا بكل المكان بكل الزمان، بخبرة هذا مشورة تلك عمالة من، وأعددت للكل كل السقر. وصابرت في القمة المنتخى، وقالوا ولكن هذا العراق انتصر. مهيب نشيدك يوم الغضب، وقولك للمعتدين أردتم لظاها فكونوا حطب. وطال القتال التحدي، وكنت هناك بعيدا، أظنك مثلي وحيدا. أقول اصطبر، تنازعني النفس، أخشى عليك، أقلق، أعزف نفس الوتر شرايين قلبي. مشاعر تجري بصدري وإيماني بالله أدري، ولكن طول المعارك كل الحسابات تلك الإذاعات. أخاف بكل المدارك. قليل كثير صراع الكبار، بيوم يقولون ذاك مدارك. ووحدك وسط الصعاب يلوح الضياء لبعض اصطبارك، وتفرض تهدي لمثل الذين سكنت شرايينهم بريق انتصار. مهيب نشيدك يوم الغضب، بديع مسيرك فوق الرتب، عراق المحبة والياسمين. ظننتك وحدك حاربت هذه السنين، وما كنت وحدك. بديع مسيرك دوما، وما كنت وحدك يوما. فكيف جمعت رسالة طه الأمين، وسيف الخلافة والراشدين، ونخوة كل الصحابة والخالدين بلمح البصر؟ وكيف ارتقيت جميعا قلوب الملايين، كل العروبة تاريخها، معاني بطولاتها، طموحات أجيالها، تلبي نداءك يوم الخطر. وكيف تقدمت هذه الصفوف جميعا يقينا، توقد قلبي استقر. فما كنت وحدك قاتلت، كان وراءك كل البشر. سلام سلام سلام، عراق العرب عراق السلام. جلالك أكبر، لست أريد الكلام. بعضنا يخجل صمتا، وبعضنا يخجل مما كتب، لأنك أنت العراق ولا غير هذا العراق عرب. 21 مارس 1987، عندما استهدف الفرنجة وأعوانهم في المشرق
في بلاد العروبة استهدف العراق حضارة ومجدا وعزة. من الأحزان، أو دعونا نذهب قليلا إلى شيء بعيدا عن تلك الأحزان، فنقرأ أوان الشد نشيد دفعة للخريجين سنة 1987. أعتقد كتبها لمجموعة الطلاب، لمجموعة وهم يتخرجون، وقد تكون دفعته طبعا حسب العنوان، نشيد دفعة للخريجين. هذا أوان الشد شدوا لي النطاق، الزحف لن يرتد والذل لا يطاق، طريقنا الممتد سبتمبر العملاق، إنا وصلنا الحد هبوا يا رفاق، بوحدة الرجال في راية الوطن، يمضي بنا النضال يغالب الزمن، نبقى على القتال مهما غلى الثمن، إنا وصلنا الحد هبوا يا رفاق. في لجة الصراع لا نرهب المنون، ندمر القلاع نحطم الحصون، نموت في الدفاع والأرض لا تهون، إنا وصلنا الحد هبوا يا رفاق. مارس 87. هذا النشيد كان ينبغي أن يلحن، ولو وقعت عيناي عليه وأنا هناك، وأنا أغالب ما أغالب في ذلك البلد، وقد قدمنا شيئا من أشعارنا وأغانينا، ربما كنا نشدنا هذا النشيد. ولذلك أهمس الذين يعني يتغنون بالكلام العربي من الإريتريين ومن أحباب إريتريا أن يدلفوا إلى هذا النشيد. لا تعجلي 85. هذا الديوان معظم أشعاره في الثمانينات، ويقول لا تعجلي لا تعجلي لا تعجلي لا تعجلي بالبين، يا بنت الأصول فأنا ما زلت أمتلك الفضول، ما زال عندي رغم المواجع ما أقول، عن عمرنا عن حبنا ذاك الذي كنا نقول، أنسى يطول لكنه الأمل الذي دفع المزارع للحقول، لكنه الإيمان يدفع بالرجال إلى الشهادة لا عدول، لكنه الإحساس بالثقل الكبير المستحيل، ضاقت به الأكتاف والجسم النحيل، لكنه المرجو مأمول الحصول، فاعذري وعاملي بالحلم يا بنت الأصول، والحلم يليق بمثلنا يا بنتي أبناء الرسول صلى الله عليه وسلم. 1985. مشاهدينا الكرام، لازلنا في رحاب الحلقة الجديدة في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة، ونسوح في ديوان مهرجان الأفراح للشاعر الإثري الأستاذ محمد الحاج موسى. أبقوا معنا سادتي فاصل قصير ونعود إليكم بحوله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. المشاهدون الكرام، هذا هو الجزء المتبقي من الحلقة رقم 3 بعد 100 في برنامج مع اللغة العربية من قناة سلام الإعلامية المباركة، ولا نزال في رحاب ديوان أستاذنا وشاعرنا الأستاذ محمد الحاج موسى، وهذه الحلقة الثالثة. إن شاء الله ربما نعود إليه بعد فترة من الزمن لنحيي. أنا سأحتفي كل عام بصدور هذا الديوان إن شاء الله، وذلك تقليدا لأن صدور هذا الديوان أعطانا الفرصة لكي نعرف محمد الحاج موسى أستاذنا معرفة حقيقية. مشاهدينا الكرام، فيما تبقى 20 دقيقة بحوله تعالى سأقرأ عليكم قصيدة إقامة. والأستاذ محمد الحاج موسى كتب هذه القصيدة وهو يقيم بالسودان، فالظاهر أحد الذين يعني هو استفزاز الشعراء شيء جميل، يعني استفزهم فيخرجون ما بداخلهم. نرى ماذا قال الأستاذ محمد الحاج موسى. والقصيدة هذه كتبت سنة 86،
86 كانت أيام صعبة بالنسبة للإريتريين المقيمين في وطنهم الثاني السودان. وكأنه يجيب، سئل أعتقد يعني، وسئل عن إقامة، عن تسريع وما إلى ذلك، فقال: لو كنت أمتلك الإقامة والوصول، لو كنت أمتلك الإقامة والوصول، لو كان لي ختم الخروج كما الدخول، أو كنت أحمل مثل كل الناس يا هذا بطاقة شخصية حسب الأصول، ما كان ترحالي يطول. وكما ادعيت كما ترى عدم أنا على الشمول، لا شيء من حقي، لا شيء لي في المدينة عدا الذي تتكرمون به مثل التصاريح اللعينة، فأنا بتصريح أنام وعليه أصحو من جديد، وإذا أكلت، إذا شربت، إذا مشيت، إذا احتفلت بيوم عيد، فعلي تقديم العرائض للرجاء بما أريد. لك ما تشاء لا نختلف، لك ما تشاء لا نختلف، لك ما تشاء لا تعترف، أرضي أو أرضي مزاجك وارمني في السجن، قل لي نأتلف. أرضي مزاجك وارمني في السجن، قل لي نأتلف، أوصيك ألا تنسى باب السجن مفتوحا وانصرف. لك ما تشاء، لك ما تشاء، ويا سودان، يا سودان، يا لا تغضب عليه قانونه أن ليس يشقى من قلم الكتابة في يديه. هو ليس يدري إريتريا كما ادعى، وهويتي ليست لديه، والختم الختم هذا الذي سالت دماء الناس في شمم عليه لا يعترف بوجوده، ودعوه وبخندقيه لا تغضب عليه، فهو جاهل من يفضي إليه أنني لو كنت أمتلك الإقامة لم يكن اسمي مناضل، ما كنت أحترف الجهاد ولم أقاتل، لو كنت أمتلك البطاقة لم أكن هدفا لآلاف القنابل، لا تغضب عليه. ويا سودان، يا سودان، أنت أكبر، أنت أشهر، أنت عاقل، لم تكن يوما كما السر الذي يختار خوضا في المجاهل، لا تغضب عليه. يا سودان، يا سودان، يا ستبقى رغم شرير وجاهل، أنت شوقي، أنت عادل. 1986. وقد كتب قصيدة أخرى تحية للسودان، ونحن نهديها لسوداننا العزيز، الوطن الذي يعيش يعني أسوأ ظرف تاريخي، الحرب البينية. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعود السلام إلى الوطن العزيز السودان. تحية للسودان. قال: من بلاد لم تعد بعد ضحية، من بلاد لم تزل بعد قضية، من بلاد المبدأ السيف البندقية، لك يا سودان التحية. من بلاد لم تعد بعد ضحية، من بلاد لم تزل بعد قضية، من بلاد المبدأ السيف البندقية، لك يا سودان التحية. نحن يا سودان كنا سوية من زمان، في لقاء كان أصلا أزليا، في إخاء، في دماء يعربية، في تدان، في جوار، في إفريقيا مهد النضالات الأبية، في مصير، في عناق، في غناء للسلام الحلو تعزف لحنه في الخنادق بندقية. نحن يا سودان نبقى سوية في عناق سوف يبقى أبديا. الله أكبر. تحية للسودان. وأعود إلى مقدمة الديوان. يقول في مفتتح ديوانه: يا بلادي، يا بلادي،
إن لم يكن شعري عليك، إن لم يكن شعري عليك يا أسمر عقدا على الجيد، إن لم تكن من سبتمبر في سبتمبر لسبتمبر أغاريدي، إن لم تكن في شعري قوة الحديد والبارود، إن لم يكن رصاصتي ودما وريدي، إذا لا عشت لا عاش شعري ولا تغريدي. 27 فبراير 1978. لله درك يا أستاذنا. وفي الميلاد يقول، هو يمجز سبتمبر شديد لأنه سبتمبر هو الميلاد. يقول في قصيدة الميلاد التي كتبها أستاذنا في الفاتح من سبتمبر 1979: نغم على وتر التاريخ عزفناه، نغم على وتر التاريخ عزفناه، ونشيد عز بملء فينا تلوناه، ونشيد عز بملء فينا تلوناه، أيلول طريق حرية بإيمان سلكناه، فكان نورا ثائرا في الدجى فلقناه، إيمانا بالشعب بوحدته بمناه، فيا عيدا ويا بر النجاة يوما بلغناه، ويا نبض كل فؤاد بإريتريا تنبض دماه، ويا عزيمة شعب بالإصرار عزفناه، ويا خطوط هوية وتاريخا ما نسيناه، أمضي وسر قدما يا من بالدماء سقيناه، إيمانا وطريقا واحدا ما لنا عداه، أواه لا محل لها عندنا أواه، الشكوى قد فات أوانها والسلاح عرفناه، لكنها شكوى لقائدنا من بعض وقد تاهوا، غرتهم من الدنيا سفاسفها فتباهوا بزعامات مزيفة هم للرجال أشباه، ونسوا أنك يا من أناديك قائدي أبتاه، إن روحك يا شهيد الشعب، إن روحك يا شهيد الشعب للشعب مناه، وأنك مهما طال العهد ومهما أتاه فأنت شرارتنا بها الطريق رأيناه، وأنك كنت تدري كيف تبري للزمان عصاه، وأنك كنت تعرف كيف تلهب للشعب أساه، فويلاه وويلاه ويلاه، ويلاه عواتي من عتابك في شقاق أصابنا ويلاه، وهات روحك يا عواتي ثانية لنضمد جرحا في القلب بلوناه، ويا جبهة التحرير إيمانا وتجربة إنا لك العمر قد وهبناه، ويا جبهة التحرير أهدافا ومسيرة هذه أرواحنا والدم لك قد نذرناه، ويا جبهة التحرير كما فيك ولادتنا فيك شهادتنا لا تحيد عن مجاريها المياه، بك نمضي للأمام رجالات أسودا ولسنا للرجالات أشباه. الفاتح من سبتمبر 1979. وكنت قد قرأت لكم قصيدة الجرح لا يضمده إلا جرح أعمق، وقرأنا قصيدة هذا أنا. قال ما هنت يا وطني هذا أنا، قصيدة يعني يتحدث فيها، والشاعر عندما يقول أنا هو يرمز للجمع الكبير يعني، ولكن لا عيب أن يتحدث. أحيانا استفزازات الشعراء ومناوشتهم فيقولون ها أنا ذا، ما هنت يا وطني أبدا أبدا أنا لن أهون سهم أنا، ما هنت يا وطني
أبدا أبدا أنا لن أهون، سهم أنا قذفت بي صدر المنون، غضب أنا فجرت بي حصن المدعين، وإرادة شعبية تمضي تعاند لا تلين، ومسيرة شمخت فليس لها أن تستكين. وأنا مكابرة الثوار إلى المنى يتسابقون، وأنا عواتي جاء من المآسي من الأنين، وأنا عواتي يمضي بالشجون وبالحنين، وأنا عواتي خلف الزند يربض راية للمخلصين، وأنا انبعاث الفجر فجر الكادحين. هذا أنا وطني ما هنت ولن أخون، شربت دم الشهيد أرضي كي أكون حرا يمسك بالزناد ولا يخون. 1976. ونودي هذه القصيدة للذين يزعمون ويقولون لا نعرف عواته إلا في المساجد فقط، في التاريخ والنضال والقيادة والريادة ما نجد، وليس عيبا، نحن أهل المسجد والخنادق، فعواته موجود في كل المشارق والمغارب. أهلا بشاعري، أهلا بشاعري، أهلا بشاعري، وتدغدغين مشاعري وتحركين عواطفي وخواطري، وأغالب الدوران إني من جيل صابر. أهلا بشاعري، وأراك آمنت بالله القادر، من يودع الإبداع سر جماله بخصر ضامر، من يمنح الإغراء فضل عطائه للخد الطريف النادر، خدا تورد كبرياء يحطم كبر كل مكابر. أهلا بشاعري، يدانا تعبث. أهلا بالشاعر، ونختصر الزمان ليس الزمان بدائري، يا شاعري وتصرخين إياك وتصرخين. وفي قصيدة نشيد أيلول يقول: أيلول فيك مولدنا، مع كل فجر موعدنا، قسما ليس يبعدنا طاغ عن الفجر الواعي، والشعب صاح، الشعب صاح، الشعب صاح، البندقية صوتنا، حرب التحرير طريقنا، للحرية للثورة الصاعدة، للجماهير للأجيال الواعدة، هذه أصواتنا راعدة، الجبهة الوطنية الواحدة، والشعب صاح، والشعب صاح، والشعب صاح، البندقية صوتنا، حرب التحرير طريقنا، تنظيم واحد واحد، جيش واحد واحد، شعب واحد واحد. 1978. الآن سنأتي إلى ربما تكون القصيدة الأخيرة. قرأت لكم إقامة، فالآن نقرأ صدق رؤاك. عام جديد، ماذا سيعني في حسابي أن يعيد، كيما أبالغ في التصابي الأمس واليوم والزمن اللئيم، الليل والدجى واغترابي، والمنفى المعذب في عذابي، اليأس والخوف والقلق المجهول القيد، لف مشاعري وحوى شبابي، وتحجر الإحساس بالفرح البليد، تعذر الرقص المفصل في قرار العقل سجنا من جليد، فأي عيد أي عيد أي عيد. العام ولى، العام فات، والناس يشغلها وداعا، البعض لاك الذكريات، البعض يرقص مرة ويغني ساعة، البعض هز الرأس
والبعض صلى في جماعة، والبعض يرفض أي شيء في الحياة، والبعض غرد في الهوى سمعا وطاعة. العام ولى العام فات، ونحن بشرانا المجاعة. فأي عيد أي عيد أي عيد، عام جديد ماذا سيعني في الحساب غير في سجون القمع أو قهر العذاب، من بحور الدمع وسط آيات الخراب، من حبيب الشمع ذاب، من عمى الألوان والرؤيا السراب، من هوى الأحزان يكتسح الشعاب. فأي عيد أي عيد أي عيد أي عيد وما احتفالك واحتفالي، هذا زمن الفجاعات. الرأس يحمل جسمهم ويفكر القدم المثالي، وتنقلب الأسافل للأعالي. دع عيده ولا تبالي، وابدأ مراسم اشتعالك باشتعالي، وانفجر حزنا جميلا يفرز الإحساس عزما وكفاحا، وابتهج وجعا وشوقا وجراحا، واتخذ دمك القاني مشاحا، وامتشط أهدافك الكبرى سلاحا، واسرج أمانيك امتطي صهوة الأحلام، واصنع عيدك الآتي صباحا. وافرض هواك افرض هواك من القرار إلى القرار، وخذ الشعار بقوة، إنا وهبناك الشعار. سمر عيونك لا تنم، من نام لا يعنيه ما وهج النهار، واستمطر الغضب المحكر في العيون دما وثار. حشد قواك واشهق زلازل في النفوس الحائرات من العثار، وازفر دماك وانشر لواك، وانشرنا في عصر طواك. أفرض هواك اليوم والغد والزمان المجيد، الصبح والإشعاع ينبع من ذراك، والعزم والإيمان والألق الممتع في العيون، الحزم تفرضه سماك. وافرض هواك وارسم خطاك، وسم مداك بالنجع سال على إرادتنا فداك، والعمر تاق إلى لقاك. صدق رؤاك، النصر ليس سيده سواك، النصر ليس سيده سواك، النصر ليس سيده سواك. 1985. وحدة. والتقينا في قصيدة وحدة، يقول سنة 87 مايو: والتقينا لا تسلني كيف أين، والتقينا لا تسلني كيف أين، كان حتما أن نلبي فارتقينا. فوق تفصيل التفاصيل الدقيقة نحن عدنا للحقيقة. لا تسلني لا تسلني من لمن، كلنا كان وحيدا واكتوينا. منذ خضنا للخلافات طريقا، فانتمينا الآن للأرض للناس باسمك يا وطن. لا تقل لي من لمن، بعض لكل، فامتطي بعض الأقوى احتمالا للمتاعب، سوف أجتاز المصاعب. لا تقل بعض لآخر، لا تقل لي كان لينا، بطئ السير كان يختال الهوينا. نحن للوحدة نحن بالوحدة، ها نحن أتينا ومضينا، والنصر عهد علينا. وفي لعنة يقول: لعنة الشاعر محمد الحاج موسى: شد النطاق استعد قد استوى الوجع، والعن معي كل من خان ومن ركعوا. شد النطاق استعد قد استوى الوجع، والعن معي كل من خان ومن ركعوا، ومن تساقطوا بالعهد من نكثوا، وخالفوا القول يوم الناس قد جمعوا. الله أكبر. يوم العهود ويوم الآي ما اعتصموا، والعشق وحدتنا والبند يرتفع. الكاذبين إذا قالوا وإن عاهدوا، والواهمين إذ الأفكار تصطرع.
قالوا لنا إنما الإجماع رايتنا، واليوم ليس غد نمضي ونجتمع. قلنا لهم فعلنا، قلنا لهم صدقنا، وأدمعوا وبكوا وكانوا قد خدعوا. وأصبح الصبح والأعوام مدلجة، لا هم ولا هذه الآفات تنقشع. كل النفايات إذا ما أقدمت نكست فعل الرجال إذا الرايات ترتفع. كل النفايا إذا أقدمت ينكسها فعل الرجال إذ الرايات ترتفع. 1988 على أعتاب التحرير ساعتها. وحدي. القصيدة يقول، وهي أبيات قليلة: تجلى الأمر وانكشف القناع، فأين الغامضات وما يشاع؟ عدو من أمامي يريد قتلي، وخلفي كل من خانوا وباعوا. ووحدي هاهنا كالطود ثبت، ووحدي لا أهاب ولا أرى. تجلى الأمر وانكشف القناع، فأين الغامضات وما يشاع؟ عدو من أمامي يريد قتلي، وخلفي كل من خانوا وباعوا. ووحدي هاهنا كالطود ثبت، ووحدي لا أهاب ولا أراع. ووحدي أشبع الطلقات لحما، ووحدي أروي إن شاءت قلاع. ووحدي مرجل النيران إما تجرجرني إلى النار الطباع. وكلب الأمهر منجست يدري، إذا فازت براجلنا الوساع. كتب أيام منجست. ويقول: يسيل بحور نجع لا يبار، يسيل بحور نجع لا يجارى، وتشبع في المغارات السباع. تضم الأرض تهتز اهتزازا، ونبقى فوقها ولنا الدفاع. 88 أيام الحملات طبعا. وفي قصيدة موقف يقول: أتكذب أم تجوع؟ صمتا أجبت ولا أفكر في الرجوع. فإذا تلوت الآية الأولى وخانتني الدموع، أو آهة ندت فأحرقت الجموع. وإذا تناقلت القلوب مشاعري مثلي تنازعني الطلوع. وإذا أحس العالمون حماستي بين الضلوع، أو شاهد المتجاهلون بقامتي رفض الركوع، فأنا بريء من شعارات الخديعة، وأنا أمين للمبادئ والشهيد وللوديعة. وأنا شتمت القاعدين ولم أزل شتامهم، الحاصرين مع العرائس بدء وخاتمهم، الصانعين من الحرير سيوفهم وسهامهم، ومناضلين من المنازل في السماية والطهور وفي المآتم والملاعب تنقضي أيامهم. وأنا لعنت الخاذلين إمامهم، يتنقلون على الخنادق لمعوا أجسامهم، العارضين ضميرهم للبيع لفوا للنخاسة جهزوا أختامهم. وإذا رأيت كأنهم عدد الحصى، ومن الحقارة لا ترى أحجامهم. وأنا شتمت القاعدين لم أزل شتامهم، وأنا شتمت القاعدين ولم أزل أبقي لأطراف قصيدة البديعة. فهل أراجع ما غزلت من القصائد للطوع؟ أرقى الذي كابدته، أبدل كل تاريخي هجوع. كل المواقيد ما أثرت مني الحريق والمشاعل والشموع. صمتا أجبت والصمت قد يشاهد أو يحس، والصمت فواح يضوع. صمتا أجبت ولا أفكر في الرجوع. 20/7/1990. كانت هذه آخر قصيدة من ديوان مهرجان الأفراح. قد نكون أطلنا الحديث قليلا، فإذا أطلنا من الزمن المسموح به فاعذرونا، ولأننا كنا في مهرجان الأفراح فانسابت علينا الدقائق والثواني واللحظات.
أيها المشاهدون الكرام، أشكر عنايتكم على حسن الإصغاء والمتابعة، وتحية لشاعرنا الأمير محمد الحاج موسى. وقد قدمنا لكم 3 حلقات، أرجو أن نكون قد قدمنا لكم ما هو مفيد، والشاعر جدير بهذا النشيد وبهذا الحبور وبهذا الترحاب به في مهرجان الأفراح. تحية لك أستاذنا محمد الحاج موسى، أينما كنت وأينما أقمت حللت. متعك الله بالصحة والعافية والسعادة في الأخريين، في الدنيا والآخرة. المشاهدون الكرام، يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. صدق الله العظيم. من قناة سلام الإعلامية المباركة قدمت لكم حلقة في برنامج مع اللغة العربية. تقبلوا تحيات معد ومقدم البرنامج محدثكم أحمد شريف، وتحايا زملائي في الإخراج والإشراف وكذلك في المونتاج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.